عييت ودرتها وما خليتهاش في قلبك. ها؟ شتك تهدر؟ راك باغي تقول لي بلي انا اللي واه انت قتلتها؟ ماشي انت اللي كنت تظل تدور معاها وتظل تصور فيها. هذيك حاجة تاع خدمة، وزيد انت اللي كنت تتبع فيها من بلاصة لبلاصه وما داتهاش فيك. انت مهبول ولا مالك؟ وزيد راه كاين منها 1000، وكي ما بغاتليش نروح نقتلها. شوف فيا مليح، على بالي كاع واش صرا ما بيناتكم، وهذه ما سكتش عليها. ما لا انا اللي ما راحش نسكت، انت اللي قتلتها وانت تتحمل واش درت. جماعة حبسوا علينا هذه الهضرة، déjà راهي من الصباح مقيوسه تماكين. كان لا تخزروا فيا كيما هكا، ماشي انا اللي قتلتها. ما يهمش شكون اللي دارها. المهم عندنا 3 حلول، يا اما نخلوها يديها الواد، ولا نحفروا ندفنوها وتبان لي المليحه كاع نحرقوها. زعما ما يكونوش شافونا. ولا شافونا شنو رايح يديروا؟ اي الرد.